Welcome to the royalty world. Just me and my baby navigating life's way, from messy milestones to learning through our play. Oh, this whole world is a treasure for you. Exploring beauty and luxury, everything new. Come and join our royal family in the royalty world. وهيدا الاوتيل، وهيدا الاوتيل كرمال نشوفه، كرمال ال birthday لل baby، اذا بنعمله هون ولا لا. فهال entrance في عندكم هون خيمة. هون هيك مثل ما انكم شايفين. فهيك درج وللعربية للبيبيات إذا بدهم يجوا. فهيك نشوف ال piscine. مش من هون ال piscine. في عنا هون غرف نوم. هون بنمرق، وهون في ممر. هون في ممر نمرق، بنروح على ال piscine. هيك بنروح على ال piscine، بنروح على ال piscine. شو رأيكم؟ وهيدا هون ال piscine مع خيمات، مع ألو جنينة. هاي جنينة هون، جنينة صغيرة، وهيدي خيمة. هيدا ال piscine مع هونيك في قعدات. مثل ما انكم شايفين هذا لل babies وهذا الكبار. نظهر من هون هيك. هون كله غرف. هل شايفين شبابيك وباب؟ كله غرف، غرف هذا اوتيل. لأنه نطلع هيك ننزل. هون بعد في عنا صالة كبيرة، لأنه في مرة حضرت عرس هون، بدي فرجيكم عليها بس بدي أعرف من وين بمرقوا لها، لأنه ناسية من وين مرقت لها. يمكن من هون. لا مش من هون. وهون المطعم عندهم بالاوتيل مثل ما شايفين. هون المطعم، هون بيكون في حمامات، هون الديكور. فهيدا المطعم. فشو رأيكم؟ هيك هلا نحن من هون بنظهر من المطعم. في عنا هيك حد المطعم في هيدا place، صورت لكم اياه من قبل، بس انه عم فرجيكم كيف دخولية، كيف الشخص بفوت ال entrance على المطعم وعلى ال piscine. فشو رايكم guys؟ فهيك بيكون الاشكال، الأعمار الأعمار والاوتيلات بافريقيا رح ما نحن عايشين. فشو رأيكم؟ خبرونا بال comments إذا حلو هيدا الأوتيل، لنشوف وين حنعمل ال birthday لل baby. هيدي عنا نافورة هون، ما فيني وقف بالشمس لأنه مع ال baby وفي شمس قوية. في هون نافورة حلوة، والمدخل، وهيدا الأوتيل. شو رأيكم guys؟